يعطيكم العافية. اليوم بدي اشرح لكم بارت من الكومبلكس نمبر اللي هي سكوير روت اوف ا كومبلكس نمبر. نحن بنعرف مسبقا انه السكوير روت للنمبر مثلا سكوير روت اوف 9 بنقول هي 3 لانه 3 سكوير ايكوال 9، او بنقول سكوير روت اوف 9 هي ماينس 3 لانه ماينس 3 سكوير ايكوال 9. سكوير روت اوف 4 هي 2. ف الديفينيشن لسكوير روت بالريل نمبر هو ذاته بيكون بالكومبلكس نمبر. هون الديفينيشن الاولانيه we call a square root of a complex number z، يعني انا بجيب السكوير روت للزد every complex number u such that u square equal z. يعني لحتى نقول عن اليو انه هي السكوير روت اوف z لما تكون u square equal z. رح ناخد example مثل ما شايفين هون. the square root of z equal minus 1 هي i او minus i. ليش؟ لأنه إذا حطينا i square و minus i square رح يطلع الجواب minus 1. فبنقول the square root of minus 1 are minus i or i because i square equal minus i square equal minus 1. نحن بنعرف انه i square equal minus 1 هي الايماجينري نمبر. اساسا هذا الدرس كله سوا معتمد على هيدي الاي. the square roots of z equal to i. كيف بنجيب هلا كيف بنجيب السكوير روت لل 2i بعد شوي رح نتعلم. هلا انا عم بخبركم انه السكوير روت لل 2i هو يا اما 1 بلس i او minus 1 minus i. والسبب لانه اذا عملنا 1 plus i square رح تطلع هي ذاتها 2i، واذا عملنا minus 1 minus i square رح تطلع هي ذاتها 2i. فلهالسبب لانه 1 plus i square equal minus 1 minus i square equal 2i، طبعا هون عملنا expand تطلع 2i، معناتها ال 1 plus i وال minus 1 minus i هي square root ل 2i. مثل ما ملاحظين السكوير روت الاثنين هن opposite لبعضهم. كرمال هيك قلنا حيلا complex number هون every complex number has two opposite square root in C. بالset of complex number حيلا complex number بنقدر نلاقي له اثنين square root بيكونوا opposite لبعضهم. يعني انا بالمبدأ هلا بعلمكم كيف بدور عليه للسكوير روت تبع الكومبلكس نمبر. بس احصل عليه رح سميه u1، الu2 بيكونوا الاوبوزيت تبعه يكون ماينس u1. ساعتها بنقول انه كل كومبلكس نمبر عم نحصل له على 2 سكوير روت. رح نشوف الاكزامبل. خلص الشرح، هي هو الشرح. بالاكزامبل ببين الشرح اكثر واوضح. السؤال هو هذا الاكسرسايز find the square roots of each of the following complex numbers. انا رح اعطيكم الزد مثلا هون z equal 5 minus 12i، وهون احنا رح نجيب الكومبلكس النمبر اللي هو السكوير روت للزد. هون راجع اعطيكم اكزامبل ثاني، اعطيكم انا الزد وبرجع هون بعلمكم كيف بنجيب السكوير روت لهذه الزد. والسكوير روتس اللي لها هن بيطلعوا اثنين اوبوزيت لبعض. طبعا بما انه الزد هو كومبلكس نمبر معناتها السكوير روت للكومبلكس نمبر اجباري بده يطلع كومبلكس نمبر. ومسبقا قلنا لكم في فورم للكومبلكس نمبر سميناه الجبريك فورم، هو على طول بيكون شكله a plus b i. شرط انه ال a وال b هن real numbers. فحيلا كومبلكس نمبر بده يكون شكله a plus b i، شرط ال a وال b هن real numbers. بما انه الزد كومبلكس نمبر معناتها السكوير روت تبعه لازم يكون كومبلكس نمبر، فلهالسبب لازم يكون شكله a plus bi. وانا هلا بدور على ال a وال b. يعني بالاساس دغري شو بقول let u equal a plus bi be a square root of z where a and b are two real numbers. وهلا بروح بدور على ال a وال b على اساس انه اليو هو السكوير روت. طب تخيل انت حتى معلش نحن ما بنستعمل السيمبل راديكال، بس حتى لو حطيتها بعقلك اليو ايكوال يعني سكوير روت اوف زد يعني راديكال زد، معناتها اذا عملت سكوير على الميلتين بصير يو سكوير ايكوال زد. وهي الديفينيشن للسكوير روت، هي الديفينيشن للسكوير روت انه يو سكوير ايكوال زد. لتكون اليو is the square root of the complex number z if and only if u square equal z. لهالسبب بفترض اول شيء اليو بقول let u equal a plus bi where a and b are real numbers if the square root of z
implies بقول ساعتها u square equal z. فمن هون بنقول انه u square equal z. بعمل سكوير لهاي وبحطها بتساوي الزد، وهون بلاقي الاي والبي، يعني بلاقي ريليشن بين لاقدر اجيب الاي والبي. هلا يو سكوير يعني هيدي سكوير، فبتطلع اي سكوير لكوينه، بيرجع هاي ضرب 2 يعني 2 اي بي اي بلس الثاني سكوير بي اي سكوير، هاي على الايدنتيتي. بدي انتبه هون انه بس يصير اي سكوير يعني ماينس 1، فلهالسبب شو صار الجواب؟ طبعا هون الزد حطيتها بقيمتها تركتها 5 ماينس 12 اي. يو سكوير هاي عملت لها سكوير ايكوال زد حطيتها هي ذاتها هون. رح نشوف بصير عندي اي سكوير ماينس بي سكوير، لك وين ماينس بي سكوير؟ لانه هي اي سكوير بصير ماينس 1، بصير ماينس 1 وبي سكوير بصير ماينس بي سكوير بلس 2 اي بي اي تركتها هي ذاتها ايكوال 5 ماينس 12 اي. مثل ما شايفين عندي هون كومبلكس نمبر بتساوي كومبلكس نمبر، مثل ما شرحت لكم سابقا ليكون 2 كومبلكس نمبرز ار ايكوال لازم يكون عندنا الريل بارت، يعني اللي ما فيها اي بتساوي الريل بارت اللي ما فيها اي هون، يعني a سكوير ماينس b سكوير ايكوال 5، and الايماجينري بارت اللي مضروبه بالاي المقصود يعني 2ab بتساوي الايماجينري بارت هي الماينس 12، ف 2ab بتساوي ماينس 12. من هاي 2ab ايكوال ماينس 12 فينا نقول انه الab صارت بتساوي ناقص 12 على 2 يعني ناقص 6، لانه هي نيجاتيف يعني الاي والبي هن اوبوزيت ساين، ما ننتبه لهم انه الاي والبي على طول لازم يكونوا اوبوزيت ساين بهالحاله. فالبي بتساوي ناقص 6 على A، حطيت البي بتساوي ناقص 6 على A، وهلا بيجي البي بحطها بالايكويشن فوق، يعني من هون جبت علاقه بين الاي والبي، جبت البي ان ترمز اوف A وحطيتها فوق ليصير في عندي ايكويشن فيها بس A. فالاي سكوير ماينس بي سكوير ايكوال 5 هي اول ايكويشن، حطيت بدل البي minus 6 over a بصير عندي a square minus 36 over a square equal 5. وهلا عملت common denominator بيحصل على هيدي الايكويشن، بعمل common denominator وبجيبهم كلهم على فرض ميل، بصير عندي a4 minus 5 a square minus 36 equal 0. هيدي equation of degree 4، لانه equation of degree 4 ما في يحلها، لازم اعمل change للunknown ولازم اقول let a square equal t، بدل a square equal t بصير هون ال a4 بتصير t square وهم بتصير t، فالايكويشن بصير t square minus 5t minus 36 equal 0. وهون بستعمل الكالكوليتر لاحصل على رقمين للt، واحد بيساوي minus 4 طبعا rejected لانه t انا مفترضها هي بتساوي a square، وبما انه ال a real number فال a square اجباري بده يكون positive. انتبهوا بالكومبلكس مثلا الاي سكوير بيساوي ماينس 1، الكومبلكس نمبر فيه يكون السكوير تبعه نيجاتيف، بينما الريل نمبر ممنوع يكون السكوير تبعه نيجاتيف، وهي بنعرفها من قبل، ونحن قلنا من الاساس where a and b are two real numbers. فهي ال a square equal minus 4 اكيد rejected، فبيبقى الفاليو الثاني للتي اللي بتطلع معنا على الكالكوليتر هي بتساوي 9، وطبعا نحن قايلين t equal a square يعني a square equal 9 implies او بتساوي ال a 3 او بتساوي ال a minus 3. for a equal 3 بتطلع ال b equal minus 2 بنعمل لها substitution هون، بدل ال a بنحط 3 بتطلع معنا ال b minus 6 over 3 يعني minus 2. و for a equal minus 3 كمان بنعمل substitution لل a بهيدي هون بصير عندنا b بيساوي minus 6 over minus 3 بتطلع 2. وهالحالة طبعا بنرجع بنحط ال a وال b بقيمتهم وبنحصل على السكوير روت للزد اللي هي سميناها u، فبيطلع عندي 2 values لليو. then the square root of z اللي هي بتساوي الاد r u1 3 minus 2i، حطيت ال a3 وال b minus 2 and u2 اللي هي بحط ال a هاي وال b هاي فتطلع minus 3 plus 2i. طبعا بحطهم ال a وال b هون بقيمتهم عند اليو، بهالحالة بنحصل على السكوير روتس. هلا لتعملوا فيريفيكيشن لحالكم عندكم على الورقة هذه اليو 1 اللي هي 3 minus 2i عملوا لها سكوير، عملوا لها expand سكوير رح تطلع هي ذاتها هي الزد، وهي عملوا لها سكوير رح تطلع هي ذاتها الزد. لهالسبب هن اليو 1 واليو 2 هن السكوير روتس اوف زد. ولاحظوا اليو 1 واليو 2 هن اوبوزيت لبعضهم، يعني اليو 2 بيساوي ناقص يو 1. نفس الشيء هذا الاكزامبل 2، بس انا عم غير هلا الزد minus 9 plus 40i. طبعا لانه كومبلكس نمبر عم برجع بعيد نفس الشيء، لانه كومبلكس نمبر لازم يكون السكوير روت تبعه كمان كومبلكس نمبر. هالسكوير روت رح سميه يو، لانه كومبلكس نمبر فاجباري شكله لازم يكون بهالشكل a plus bi اللي هو سميناه الجبريك فورم، هو شكل حيلا كومبلكس نمبر. فلهالسبب لانه اليو كومبلكس نمبر بفترضه بيساوي a plus bi وبدور على ال a وال b بحصل عليها ساعتها، بس شرط ال a وال b لازم يكونوا real numbers.
let u equal a plus bi be a square root of z. هو square root أنا بدور عليه، فلأنه هو square root معناتها اليو square بتساوي إجباري z. وهلا بعمل expand لهيدي اليو بحصل على هاي الاكسبريشن اللي هي بتساوي z. ومن هون ننتبه مثل ما عملنا فوق i square بتساوي minus 1 بصير هاي minus b square، بنحصل على a square minus b square plus 2abi equal minus 9 plus 40i اللي هي z. فهون لاحظوا ما فيهم i جمعتهم مع بعضهم والفيهم i تركتهم مع بعضهم. هاي الكومبلكس نمبر بيساوي هاي الكومبلكس نمبر معناتها الريل بارت بتساوي الريل بارت والايماجينري بارت بتساوي الايماجينري بارت. بنحصل على هذا السيستم. من تحت من تاني ايكويشن بقدر اجيب ال a in terms of b، بيطلع معي ال a او ال b in terms of a، حيلا نحن بنختار، فبتطلع معي ال b بتساوي 14 على 2a بتساوي 20 over a. وبما انه ال a times b هو positive فمننتبه هاي ريمارك لا اكثر ولا اقل انه ال a وال b عندهم same sign. على كل حال انا اللي بتهمني هاي b equal 20 over a، وبيجي هيدي ال b بعمل لها substitution او باول equation بصير عندنا a square minus b square equal minus 9، فبدل a square بتركها a square minus b square بحط بدل ال b 20 على a بتصير minus 400 على a square equal minus 9. بحصل على الايكويشن بعمل common denominator بحصل على وبجيبهم كلهم على فرض ميل مثل ما عملت فوق، بحصل على هاي الايكويشن of degree 4. وهلا طبعا لانه of degree 4 لا اقدر احلها بقول let t equal a square، let t equal a square بحصل على هاي الايكويشن بنحلها على الكالكوليتر فبيطلع معي 2 values للتي، وحده minus 25 طبعا rejected لانه التي بتساوي a square والاي real number فالسكوير تبعه اجباري لازم يكون positive فهي rejected. وثاني solution للتي هي بتساوي 16 فبتصير a square equal 16 implies a equal 4 لانه ال a equal 4 او a equal minus 4 طبعا. for a equal 4 بعمل لها substitution هون بيطلع 20 على 4 بتطلع 5. for a equal minus 4 بعمل لها substitution هون بتطلع ال b 20 over minus 4 equal minus 5. فعندي اثنين كابل solutions ال a 4 وال b 5، ال a ناقص 4 وال b ناقص 5، وبحطهم بقيمتهم باليو. لك وين بحط بقيمتهم؟ هون بحط 4 وهون بحط 5 وبرجع هون بحط ناقص 4 وهون ناقص 5 بيطلع عندي u1 و u2 هن السكوير روت للزد. كرمال هيك بقول then the square roots of z اللي هو minus 9 plus 40i are u1 equal 4 plus 5i and u2 equal minus 4 minus 5i. بنلاحظ انه u1 وال u2 هن opposite لبعضهم. واذا بتعملوا verification طبعا هاي مش مطلوبه، بتعملوا سكوير للu1 وسكوير للu2 اجباري لازم يطلعوا بيساووا الزد. هون ما تواخذوني حكيت بسرعه لحتى يطلع الحجم الفيديو قصير ما يطلع كثير طويل. هون اعطيتكم بالبارت 3 وال4 وال5 اعطيتكم قيمه الزد وانتم تمرنوا عليهم مثل الطريقه مثل ما عملنا بالبارت 1 والبارت 2. جربوا انتم جيبوا السكوير روتس واللي بيخلص بيحضرهم وبيخلصون يبعث لي اياهم لحتى نشوف اياهم. انا بعدين بعطيكم السوليوشنز. يعطيكم الف عافيه.